السلام عليكم شباب، ما تدرون وين راح نروح؟ vlog جديد على vlog على ملعب شي اكيد. انتظروني من راح ارجعكم ومع السلامة، bye bye. وصلنا لربع الطريق ومكملين وياكم الملعب. وصلنا للملعب شبساع، هذا نقرب لكم لعند الملعب ونرد نقرب ونبعد، نقرب ونبعد. هذا نزلنا عن قريب، ما ضل شي ونصلوا. هذا ملعب الصلاحية الفاضل. شباب شو اسم الملعب اللي يمكم تلعبون اي مركز؟ هذا وصلنا الملعب، ملعب الصلاحية. خليكم ويا اللقطات والفيديو. هذا الملعب شباب، شو اسم فريقكم اللي تلعبون بيه وانتم من اي محافظة؟ اكتبوا بالتعاليق حتى ما نزعل منكم، واذا تحبون الفلوقات ننزل لكم احلى ان شاء الله. هذا عن قريب وصلنا الملعب، وهسه اصور لكم ان اقرب. هذا الدكان شباب، عندكم دكان يم الملعب لو لا؟ هذا الملعب عن قريب، حيل عن قريب. موتور هذا عجان الصلاحية ولا يقعدون راحة. هذا يم الملعب، يم الدكان، شارع حجر. وهنا نقول لكم إلى الباب، see you now.